الكرطوس البخسيس كما يقولوا له. هاوليك. نقول لك واحد الحاجة، خليوها الراس هكذا تنجيو ليه من بعد. ارمي بالواحد الشيخ عمر. راه هما كينشوفش هنا. الله يبارك. اعطيني نشوف مولود، اعطيني نشوف. الله يبارك. ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله. الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. او هذا دلوك او يلبسها يلبس. واسمه هذا؟ لا الكامة. هذه الكامة. هذه تبقى هكذا؟ تبقى هكذا كي تيبس تتفور وتدهن بالزيت، يشبع الزيت. يشبع الزيت. مع الزيت. زيت زيتون. تفور. يتفور باش يشبع الفوران. باش تزيد له الزيت. يشبع الزيت. وانا احتاجناه في النهار في الكسيره واللبينه. هاي الكسرة، البخسيسه تحت كرطوسه. دير هكذاك، دير لها البلاصة. غذاء فاخر تحت شجرة التين. صحتكم. الله يسلمك.